بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب الشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون أولئك المقربون في جنات النعيم وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمع فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل وماء مسكوب وفاكهة كثيرة مقطوعة وممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك كافرين وكانوا يصرون على الحنث وكانوا يقولون إذا وكنا ترابا إنا لمبعوثون أو آباؤنا قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزل يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما
على أن نبدل لكم أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الذي تشربون أأنتم أنزلتم من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه فلو تشكرون أفرأيتم التي تدعون أأنتم أنشأتم شجرتها نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بالنجوم وإنه لقسم لو تعلمون إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا حديث أنتم مدهنون وتجعل رزقكم أنكم تكذبون فلولا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن إليكم ولكن تصبرون فلولا كنتم غير مدين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كنت من المقربين فأما إن كان من المقربين ريحان وجنة نعيم وأما إن كان أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم